أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. الله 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 الله. إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. الله الله الله. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا. الله. وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. تكبير.
قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. تكبير. صلوا على النبي محمد. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. تكبير. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. الله الله الله. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. تكبير. صلوا على النبي محمد. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. الله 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 الله. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة. تكبير. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. الله الله الله. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. الله الله الله. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه وسلام عليه. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم. تكبير. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل
تمثل لها بشرا سويا الله الله فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا الله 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 فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا تكبير قالت إني أعوذ بالرحمن قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا تكبير قالت إني أعوذ بالرحمن الله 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 قالت إني أعوذ بالرحمن الله قالت إني أعوذ بالرحمن قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا
بشرا سويا. الله يا الله. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. تكبير. صلوا على النبي محمد. قالت أنى يكون لي غلام الله الله الله. ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله وأصحابه هذه الأخيار.